على بلادنا كيما اليوم 16 جوان 2014، بجريدة La Presse عملوا عليها طلة، حكيت على متحف الثورة التونسية، le musée de la Révolution، اللي موجود في قائمة top 50 الأكثر المواقع اللي زاروها بالارقام. في جريدة La Presse اليوم تقول انه احنا جينا في المرتبة الثانية بعد le Louvre في باريس، وبالارقام زاد عملناه كانوا زارونا 8 ملايين زائر المتحف، وسنة باش يتم زيارة اكثر واكثر. المتحف هذا تلقاو فيه collection الذكرى 14 جانفي 2011، 3 سنين déjà. تلقاو تصاور، تلقاو des séquences vidéo، برشا حاجات كانوا موجودين في القصر الرئاسي كيما ذهب ليلى، كيما كوابتها الفيزون وصبابتها السيني. نعاود نذكركم، هذا كل تقراوه في جريدة La Presse لليوم 16 جوان 2014. نعرفكم تسمعوا فينا كل على موزايك FM، 9 48 دقيقة، وبرشا فيكم مغرومين بماكدونالدز. ماكدونالدز déjà 11 ماكدو موجودة في تونس، ورقم 12 حل enfin في دوز. اليوم حل ماكدونالدز في دوز، مبروك عليكم. donc كلوا الهمبرجر وذكرونا. 9 48 دقيقة، ال 71 116 013. نعرف حتى في 2014 مازال عندكم برشا كلام تقولوه في صندوق عجب.